تعيش بالسويد صحيح، بس انا لما بحط فلسطين مشان هدي الوضع، لانه مشان ما يسبون. لا، لا، أنا اخلاقك العرب انتم هيك. اسمع، مسمي حالك انت حمساوي، عندي بس فيني افهم شو اللي بدك اياه مشان اقدر ساعدك او لا. تفضل هيك ومحبوس انا من شانك، شو بدك بهالجاي لعندي؟ طيب شو رايك نتوقف؟ مثل الجردون بدي احطك بالحبس. انتوا اعداء الله قبل ما تكونوا اعدائنا يا خنازير. طيب. بدي اسال. لا لا خنازير في غزه. لا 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 لا، شفت ارقام مبالغ فيها، هذه كله فوتوشوب وبروباغندا. أرضك. هذه عايش عندي انت من 77 سنة، ضيف يجي بعيش عندنا لو مسلم. اهلا وسهلا. تغلط بزعل منك، والله بزعل منك. فوزنا شوي مشان البث عندك وعندي لو سمحت اخوي. فيك تفتح كاميرا ترجي، ممكن تحط عليك كنزي مشان ما ننحظر، بس خليك ما تروح وين رايح؟ ايه تبشر. تغلط عليك لو سمحت بتحترم نفسك خلص. ايه في الصهاينة. طلعتك. اسمع، بلا بوست في طيزك وبعبيك اسود. بلا بوست الايد جنرال بشرفك. ليك اذا عندك ضمير، انا واثق انه انت بلد هاد بيعرفوا مصلحتهم اخوي. شو رايك انت يا جنرال تشتغل معي؟ اقسم. ازعل منك، بتعرف ليش؟ ما عندك اسلوب. لا لو سمحت، نعم او لا؟ هل تعتقد انت ليش ركزت لي على الاول؟ قول نتنياهو، قول نتنياهو، قول احكي في احترام. طب ما انت عم تغلط. اسمع، قلت لك هل تعتقد بانه نتنياهو؟ انت عايش عندي يا زلمة ضيف، شو شعورك وانت عايش ضيف بقبت هذا؟ اسمه قلب، اسمه قلب مش كلب. يعني كلب، نحن نقول قلبي جدا ركيك ونظيف، بس انت كلب مش نظيف. انت كلب وسخ. انت كنت اخر دكتور على وجه من الاثنين. الاحتمال الاول، خليني اكمل لا تقطشني، الاحتمال هج راسك مصاب في الحرب وبدك تعالجه او بموت او بدك تقعد. جنرال، ما ممكن نصير احباب واخوه؟ اخوي انا وياه عمله داخل اسرائيل عم بتطالب انه نعطيكم جنسيات اسرائيلية وتصير. انا مفكر اجي فرنسا. بوس راس عمك مرتين. لا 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 جنرال، ورجيني وجهك شوي، بدي اورجيك شوي، بدي اقول لك شغله حلوة والله جنرال. في وجهي انت؟ بس ورجيني شوي. يعني اسمع جميل. على عهدي على ديني على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني. الجنرال عقله خرا يا رجال.